يعني ما حكم تقليد المذاهب؟ نقول العامي فرضه أن يسأل أهل العلم. الله عز وجل يقول فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فالعامي فرضه أن يسأل أهل العلم، وسواء في ذلك سأل عالما حيا أو سأل عالما ميتا في كتبه. فالتقليد للعامي من حيث هو لا بأس به، لكن المذموم هو التعصب. ومعنى التعصب أن يرد العبد قول الله أو قول رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس. فتقول له قال الله كذا، يقول أنا حنفي. تقول له قال رسولنا صلى الله عليه وسلم كذا، يقول أنا مالكي. تقول له تواترت الأدلة بكذا، فيقول أنا شافعي أو أنا حنبلي. هذا تعصب مذموم. ولهذا قال الإمام الشافعي أجمع الناس على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يجز له أن يدعها لقول أحد كائنا من كان. فالذي يعلم الدليل يجب عليه أن يأخذ بالدليل. قال بعض الناس أنا أعظم الإمام أبا حنيفة رحمه الله، أنا أعظم الإمام مالكا رحمه الله، وهذا إمام أليس إماما؟ قلنا له بلى، وهم أئمة ونحن نعظم الأئمة جميعا. ولذلك لا نقول إن الحق انحصر في إمام وغيره خطاؤون، بل نقول هم أئمة الإسلام ومصابيح هدى، ولهم علينا منة عظمى، ونختار من أقوالهم ما وافق الدليل، نختار من أقوال العلماء ما وافق الدليل وما تبين به الدليل.